البنات، كديرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ نتمنى يا رب نلقاكم بهذا الفيديو باحسن الاحوال وبصحه جيدة. اليوم اختي نهار جديد وفيديو جديد مع اختكم صالحه. نبداو كلامنا بالصلاة على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. البنات لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير هانين. اليوم اختي نهار جديد وفيديو جديد كيف ما العادة. لان المهم اختي راكم عارفين كما كتقرب هاد الشهور الاخرين ديال الميلاد، يا ربي الله يفك واحد شي وحده تجميع كل وحده يا ربي على خير وبخير يا ربي، ويعطيها واحد الوقفة اللي تكون ساهله ليا يا ربي ولجميع الحاملات واللي محرومة من الذرية يا ربي الله يرزقها الذرية الصالحة والله يسهل عليها يا ربي، والله يفك حزامها والله يعطيها كاع داكشي اللي باغا كاع داكشي اللي كتمنى في خاطرها. وكيف ما عارفين خاصني كل مرة خصني ناخذ حاجة، كل مرة بحال ما كاين في الشهور الاخرين خاصك كل مرة كتاخدي حاجة، كل مرة كتوجدي حاجة، ماشي بحال كتجيبي كلشي النهار حتى الشهر الاخر ولا سميتها كتغلبي البنات. ماشي بحال كل مرة كتاخدي بحال ما كاين حويجه، بعدا كتطلع لك القضية شوية، بعدا ماشي بحال كتاخدي كلشي في خطره كيكون بزاف، وحسب كتبقى على حسب كل وحده والظروف ديالها، وخصوصا الشهر الاخر كتولي كتقلي بزاف، ما كتبقاي تقدي ديري حتى شي حاجة. الانسان بحال ما كاين مرة بحال ما كنت كنخطف شي حويجه بحال ما كاين خاصة اللي كنخطفها. ايوا هانتوما المهم غنشارك معكم هذاك الشيء اللي خديت. واول حاجة يا البنات اللي عارفاكم غادي تفرحوا ليا فيها، سمحوا لي باش غير يسالي الاذان وغادي نكمل معكم. غادي نشارك معكم الحاجة اللي خديت البنات، الحاجة اللي كانت خاصاني وكنت كنتقاشى البنات، كنشيط من هوك ومن هوك باش ناخذها، والحمد لله كتاب البنات باش غادي ناخذها. الحمد لله كانت خاصة اختي الكوزينة ديالي، وهي البنات هي الخاميه ديال الكوزينة. كيف ما كنت كنقول لكم كل مرة خاصني نبدل الخضرين، حيت صافي البنات قدامو مابقاوش زوينين، ما كيبقاوش كيضربوا واحد المدة صافي ما كيبقاوش زوينين. هذاك الشيء علاش البنات هذا هو الثوب البنات اللي خديت ديال الكوزينة. ها هو البنات هاد الشكيه صراحة انا عجبني، فيه القهويه البنات وهنايا الكري وفيه الابيض. قولي نتوما كيفاش جاكم. هنايا خديت البنات خديت 5 متر، قال لي 5 متر مع خديت العبارات غندير البنات الفوق البوطاجي من الفوق ومن التحت، وعندي غنصاوب داك المجر حتى هو غندير ليه حتى هو الخويميه ديالو، وعندي الشرجم. خديت هنايا المهم 5 متر اللي خديت ديال الثوب. هانتي المهم انا عجبني هذا اللوين، وان شاء الله راه ملي غادي ندير الفصل وغادي غادي تخيط، غادي ان شاء الله نديرو على الكوزنه. الكوزنه المهم راهي رديتها، غسلت كاع هذوك الميعنات راه كيف ما تشاركت معاكم. المهم كوزينتي تبارك الله، المهم تنقات على قد الحال. المهم كنحاول اني ننتك عليها وبداك الشيء اللي قديت عليه. المهم راه غير الانسان غير كيقول لك غير بالقليل كتبان شي حاجة اللي زوينة. خديت هاد التويب البنات ديال البوطاجي، ما بغيتش ناخذ ديال الفواكه، بعدين الفواكه فيش عندي صافي مليت منه. المهم خديت غير هذا ديال البنات، راه خديت 5 متر. وخديت البنات هاد السيد اللي غادي ندير ليه هادي البنات، خديت ليه 3، وقال لي السيد الا شاط لك شي وحده وما وصلتيش ليها وما وصلتش ليها بحال هكا السيد اللي غيخيط لك صافي نرجعها ليه. خديت هنايا 3. المهم درت هاد اللوين اللي كاين هنايا في القهوي صافي. غنديري معايا حتى هاد الخيط البنات الا ما كانش عنده باش ما يديرش لي شي لون اخر، انا بغيت اللون فهمتي. هاد اللوين اختي ها هو. والله الا البنات فرحانة ملي كنزيد شي حاجة في شي حاجة كتكون خاصاني في الدار وكنزيدها، والله الا كنفرح كنقول الحمد لله، اللهم لك الحمد، الحمد لله على كل حال. هذه هي اول حاجة واخر حاجة، الحمد لله. كل حاجة كيجيب لها ربي الرزيق ديالها، والانسان كينتك من الانسان كيطرف من هوك ومن هوك، كينقص من هكايا ومن هكايا وكيقضي بداك الشيء اللي خاصو. والحمد لله على كل حال، والحمد لله ربي كبير البنات، والله يا ربي كبير. صافي خديت البنات هنايا هاد هنايا خديت البنات هاد الكراس ديال غنديرو كراس ديال العجينة، حتى هو غادي غير نديه بحال ما كيدوز ليا غير بالماكينه باش ما يبقاش البنات يتسلس ليا، يدوز ليا ليه بحال ما هكا كفوا ليا غير واحد شوية. هذا الكراس ديال العجينة البنات. خديتو على حساب بحال ما كاين العجينة، كراس ديال العجينة. هذوك اللي عندي صافي غادي نحيدهم. صافي كنبغي نخليها نبدلو مرة مرة، كتبغي تبدلي. وهنايا خدمت واحد البيجامه، مادام انني ان شاء الله يا ربي خاص داك، راكم عارفين بحال ما هكا كتبغي تلبسي بيجامات اللي يكونوا جات نفسي فيهم ديال النفاس. قلت كل مرة بحال ما كنا ناخذ وحيده. اليوم هاد المرة خديت غير وحيده، ومرة جاية ان شاء الله ثاني نجيب بشر زيق نزيد ثاني وحيده اخرى. كتبقى غالية، كل مرة كتوجدي حويجه، كل مرة كتوجدي حويجه. مازال ان شاء الله خاصة les pantoufles البنات. المهم كنقول بشوية بشوية، راه اي حاجة غادي ناخذها ان شاء الله راه غادي نشاركها معاكم. المهم هذه البنات هنايا خديت البيضاوه، راكم عارفين على حساب الرضاعة. خديت عندها هاد الصيف من هنا كيتفكوا، راكم عارفين على حساب الرضاعة ضروري كتبغي بحال ما كاين حاجة اللي كتكون فيها الصيف ما كتبغيش تاخديها بالسدوده. على حساب الرضاعة معاك رضاعه طبيعية. هذا هو الشكل ديالها البنات. هانتي اختي والله الا البنات كنفرح ملي كناخذ بحال ما كاين شوية شي حاجة كنفرح الحمد لله. المهم هي البيجامه اللي خديت، هذا هو الكولون ديالها البنات. خديتها بالكولون ماشي بالسروال، وراها البنات طويلة حتى لحد الركبة. المهم راها سخيخنه، راكم عارفين مع ولد في البرد ضروري النافسه كتبغي اختي تكمدي بحال ما كنت شي حاجة اللي سخونة، ماشي بحال الصيف كتبغي ديري غير شي حاجة بحال ما هكا باردة. والحاجة المهمة هي اللي خديتها البنات، المهم غنحيد عليا من دابا. الله خاصكم صالحه مع الثقل ومع شحال من حاجة. الله قلت كل مرة بحال ما كان نقي شي شوية ديال الصفوف. قلت بحال ما كان فيما نكون جالسة بحال ما كان نغسلو ونقادو، وفيما خاصكم تكون بحال ما كان جالسة نقي شي شوية. كتنقي، مهم ما غادي يخسر ما حتى شي حاجة، كتنقيهم باش نهار كتبغيهم كيكونوا موجودين منقين مقادين. الحاجة اللي فيها بحال ما كتنقيه قلت نحيدها عليا اختي، نحيدها عليا. بكري خديت البنات 2 كيلو ديال الجنجلان، هذا هو الكيلو الاول، وخديت البنات الكيلو الثاني ديال الجنجلان. المهم خديت غير 2 كيلو ديال الجنجلان، الله يجعل البركة اللي ما تشرف فيه الخير والبركة. خديت 2 كيلو ديال الجنجلان، بقى ليا مازال ان شاء الله ملي نبغي ندير نصاوبهم راه غادي ناخذ نزيد الكاوكاو واللوز. هنا رابعه ديال النافع، ورابعه ديال حبه حلاوة، ورابعه البنات ديال زريعه الكتان. هادشي اللي خديت، هادو هما البنات اللي كيكونوا فيهم الحاجة اللي كتكون فيهم نقية. بحال ما كنغسلهم ونقادهم ونشمشهم مزيان صافي، ونبقى كل مرة بحال ما هكا نقي بشوية بشوية. راكم عارفين كتبغي تنقي كل مرة بشوية بشوية حتى كتحيدي هنا. والحمد لله الله يجيب غير الفكاكه على خير البنات. يا البنات دعوا معايا، كنسالكم الدعاء انكم تدعوا معايا يا ربي يسهل عليا ويجيب لي واحد الفكاكه اللي تكون ساهله، واحد الوقفة اللي تكون ساهله، واللي دعات معايا لها بالمثل يا رب الله يسهل عليها والله يعطيها ما داكشي اللي ناوية في خاطرها. وشكرا لكم بزاف البنات كتسولوا فيا وكتباركوا ليا، الله يحفظكم ليا يا ربي والله يخليكم ليا. شكرا بزاف بزاف والله يا البنات اللي كيخلي لي كومونتات زوينين كيقول لي فرحنا لك الحمد لله. كاين اخوات انا كل شوفوا البنات لكم واحد الحاجة، راه كل وحده كتخلي واحد ال commentaire قسما بالله البنات الا ملي كنشوف ال commentaire ديالو كيفرحني، كنقول يا ربي تسهل على ديك الانسانة والله يعطيها كاع داكشي اللي باغا في خاطرها، ويا ربي يعطيها صحيحتها. دي اول حاجة كنقول يا ربي يعطيها صحيحتها ويعطيها كاع داكشي اللي كتتمنى. كما هي فرحاتني انا بغيت ربي تفرحها افراح اللي يكونوا ان شاء الله مضاعفه. كما هي كتفرحني واخا ما كتعرفنيش كتفرحني ب commentaire وما كتجرحنيش، كنقول يا رب الله يسهل عليها والله يعطيها كاع داكشي اللي كتتمنى في خاطرها. وشكرا لكم بزاف البنات والله يخليكم ليا يا احلى واروع متتبعات. كنقول لكم بسلامه عليكم وخليت لكم راحة الله، ان شاء الله نتلاقاو في شي فيديو يكون احسن من هذا. يلا بسلامه عليكم والورده ديولي.